عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت لكم حلقة جديدة اليوم، بما انه اليوم صيف وشمس وحراي وشوب، قلت لحالي لاطبخ طبخة برا بالفرن الشمسي. فهذا الفرن الشمسي انا سويته لحالي مثل ما شايفينه. كرتون، هو عبارة حطيت له ورق صغير حواليه 4 اضلاع، 1 2 3 4. بدكم طنجرة سوداء، شايفين شلون؟ بدكم غطا اسود كمان، هذا القصدير دهنته بخيته بدهان اسود مشان نغطي فيه الطنجرة مشان ما يهرب منها البخار. بدكم كيس كبير نايلون، مطاطة مشان نسكر عليها. وبدكم بين الكيس النايلون وهي الطنجرة بدكم قشة مشان ايش؟ ما يسيخ الكيس النايلون. ليش؟ لانه بالطبخ بهذا الفرن الشمسي تطلع حرارة الطنجرة شي 350 375 فahrenheit، يعني حوالي ال 200 مئوية بتصير. فبنطبخ طبخة فيها على مدى 4 5 ساعات. فشو بدي اسوي اليوم؟ اليوم بدي اسوي طبخة بطاطا ودجاج. بدي احطها هون بالطنجرة واحطها بالشمس ل4 5 ساعات وبرجي لكم اياها. هلا بالنسبة للطبخة شو بدنا دجاجات، بدكم فخاد، بدكم صدور مثل ما بدكم توم، بصل شرحات، فليكة حمراء، بندورة شرحات، بطاطا شرحات. بدكم مية بندورة، بدكم معجون دجاج او ماجي، بدكم زيت، بدكم زعتر، روزماري او اكليل الجبل، حمض، فلفل، ملح. وهي خلص الشغله. بنطبقها فوق بعضها. حطيت الدجاجات مع شورت، هلا بحط لهم شويه توابل عليها، بحط التومات، بطاطا، هاي الفليفله، هاي البصل. وطبعا بدي احط لها شويه ميه مشان بدها البخار هذا بخليها تستوي. هاي البندوره بحط لها زيت شي نص كاسة 3/4 الكاسة. هلا بنبخ عليها شوية ملح وفلفل وهي مية الدجاج. حطيت لها مية بندورة. هلا بغطيها بهذا الغطاء اللي تركنا عليه، هو القصدير. بغطيها منيح. شايفين شلون؟ بده يكون كل شيء اسود مشان اشعة شمس هي تمص الطنجرة. شايفين شلون؟ هيك محكم الاغلاق. هي هلا بترجع تطلع الحرارة جوا مثل الفرن، شي 350 375 فahrenheit، يعني كثير عالية. تقدر تساوي خبز جواتها للفرن. هاي بنسكره هيك. هلا شو نساوي؟ هاي الكيس، شايفين كيس كبير بده يكون، بنحط جواته القشة مشان ما يسيخ الكيس جواته على الطنجرة. وهلا بنحط الطنجرة جوا وبننفخ الكيس مشان يصير مثل البالون حوالين الطنجرة مشان ما يدق فيها. بعدين بنربطه بمطاطة مشان يتم مثل البالون. شايفين شلون؟ هي نفخنا للبالون. هلا حط له ربطة أو مطاطة حواليه مشان ما تنفس، مشان يخلي يحفظ الحرارة جوات الكيس وجوات الطنجرة. شايفين شلون؟ هيك هلا بنربطها منيح. هلا بنحطها على الفرن. هاي الجنينة وهي الخيارات. هون طالع خيار، شوف الخيارات، اللهم صل على النبي. وهي البندورة، وهي الباذنجانات، وهي الريحان، وهي الخيار كمان. شايفين الخيارة هون؟ اللهم صل على النبي، مبينة معكم شوب. شايفين شلون؟ وهي هون البندورة طالعة جوا، اللهم صل على النبي. وهي الزعتر، هنيك كمان زعتر وكليل الجبل كمان بندورة. وهلا بنروح هيك. هاي الفرن الشمسي. هلا حاطط الطنجرة جواته بكيس نفخته. شايفين شلون؟ واتجاه جنوب يعني على الشمس مباشر. هلا هذا بده 4 5 ساعات تكون جاهزة ان شاء الله. برجيكم اياها. دعونا، قولوا بسم الله الرحمن الرحيم. لا ما شاء الله لا قوة الا بالله. هلا خلصت، نزلت شمس. حنفتحه. ديروا بالكم على ايديكم، الكيس لزقان على طنجرة لأنه سخنة. انتبهوا على ايديكم اهو. هلا بنفتح الكيس. شايفين شلون لزقان من البخار؟ شايفين شلون؟ هلا هون بدكم تنتبهوا، هون وتفتحوا هون في بخار جواتها. بدكم تنتبهوا تفتحوا الغطاء على مالكم ولا بيهرب البخار على ايديكم بيحرقكم اصابعكم. ديروا بالكم. الا اذا بتتركوها شوي. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. شايفين ما احلاها؟ شايفين كله مستوي ولا احلى منه. هاي المي عليها، شايفين المي بخار.
شايفين كله رايح نيفا. شايف الدجاج شلون استوى ورايح نيفا. شايفين شلون لونه احلى منه. تحطوه على الاكل وجاهزه طبيعه على المضبوط. هاي حطيناها بصحن تقديم بطاطا مع فريج وسلطه شاميه ومخلل ومي واطيب منه. هذا سويناه بالفرن الشمسي والاحلى منه ان شاء الله تجربوه ببيتكم تعجبكم. واذا ما عندكم فرن شمسي بتقدروا تسووه بسلو كوكر على الكهرباء، هي بتصير كمان. ان شاء الله تنال اعجابكم، تدعونا، لا تنسوا الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.